هل أنتم مستعدون لاكتشاف خفايا الحلقات القادمة من مسلسلنا المثير المدينة البعيدة؟ تطورات نارية، تحولات مفاجئة، وانكشاف أسرار كانت مدفونة منذ البداية. بينما كان الجمهور يظن أن فكرية ستظل حاضرة حتى نهاية الموسم، صدمتنا القصة بوداعها المبكر، تاركة خلفها فراغاً لم يكن في الحسبان. وفي خضم الوداعات تظهر شخصيات جديدة تقلب الموازين. كايا يحاول معرفة حقيقة نسب الطفل الذي تنسبه زيرين إليه، لكن الإجابة التي حصل عليها كانت كفيلة بإنهاء كل علاقته بها. وفي لحظة غاضبة قرر الزواج بدافع الانفعال، لتبدأ بعدها صداقة بمساعدته في البحث عن عروس. وهنا تنضم تشاغلا شيمشيك إلى طاقم عمل المسلسل بشخصية إيبيك، فتاة تنتمي لعشيرة كبيرة. تتعرف على كايا في أحد المقاهي، وسرعان ما تنشأ علاقة من طرف واحد، إذ تقع إيبيك في حبه بينما لا يزال قلبه متعلقا بزيرين. فهل سيتزوج كايا فعلا من إيبيك، أم أن الأمر مجرد خطة لاسترجاع زيرين؟ وإذا تركها فجأة، فما نوع الأعداء الذين قد يظهرون نتيجة هذا القرار الصادم؟ أما ميني وصداقات فقد تمكنتا من إدخال ميني إلى القصر كالعاصفة، لكن المفاجأة الكبرى كانت من عليا التي ستقف بجانب جيهان بكل قوتها لتتصرف وكأنها السيدة الحاكمة من جديد. هذه الخطوة ستصيب ميني وصداقات بصدمة هائلة، خصوصاً أن موقف عليا سيحرك مشاعر المشاهدين الذين لطالما انتظروا لحظة كهذه. وبينما تظل قصة حمل ميني غير محسومة، من المتوقع أن تكشف تفاصيلها في الحلقة الأخيرة، إذ أن الموسم سينتهي عند الحلقة 28 ولم يتبقى سوى حلقتين. ومع توالي الحلقات تتضح بعض خيوط جريمة مقتل بوران. وفيما كان هاليس مجرد أداة، بدأت أصابع الاتهام تشير نحو نديم وأجمل بعد أن كذبا على جيهان بشأن مكان بوران. لكن الكاتب يبدو وكأنه يخطط لخدعة درامية كبرى. فهل سيكون القاتل شخصاً مقرباً من جيهان، أم أن شخصية جديدة ستفاجئ الجميع؟ التحقيق يقودنا إلى حسن، فبين الصور المشبوهة والعلاقات الغامضة من المحتمل أن يكون له يد في الجريمة دون علم أخته صداقات. تخيلوا الصدمة عندما تكتشف صداقات أن شقيقها كان سبباً في مقتل ابنها. وفي منحنى آخر من المسلسل يقع ديمير في حب فتاة جديدة تدعى شيداء، ما أثار غيرة زيرين رغم إنكاره للأمر. وإذا كان الطفل القادم هو ابن ديمير، فقد نشهد تغيرات كبرى في الموسم القادم، خاصة أن كايا قد يدخل حياة إيبيك، ما يدفع زيرين لإخفاء الحقيقة لفترة طويلة. كما أن خروج أجمل من السجن بات قريبا جدا. والأهم، هل سيعرف الحقيقة الصادمة بأن بوران هو ابنه؟ وإن حدث ذلك فالموسم الثاني سيكون مشتعلا بمعنى الكلمة، خصوصا إذا قرر أجمل خطف دينيس كرد فعل. أما عن نسب المشاهدة فقد تراجعت قليلا مؤخرا، حيث حصلت الحلقة 26 على 14.85% من الفئة الكلية، 10.30% من فئة الجمهور الدولي. لكن رغم التراجع الطفيف، الحماس لا يزال في أعلى درجاته، والترقب يبلغ ذروته. هل تعتقدون أن كايا سيتزوج إيبيك؟ وهل حسن هو القاتل الحقيقي لبوران؟ ومن تتوقعون أن يكون مفاجأة الموسم القادم؟ أخبرونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا دعمنا بإعجاب للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد أولاً بأول. نراكم في الحلقة القادمة، إلى اللقاء.